الدخلة مع بعض. ايوه مفيش داعي للتأجيل بقى. وشفت سكن؟ ما هو احنا هنقعد في البيت بتاعنا. ايه كلام ايه ده؟ تقعدوا ازاي في البيت عندكم؟ ما هو حضرتك عارف ان انا اللي برعى اخواتي وماما من يوم وفاة المرحوم بابا. وانت لما تسكن بره ما انت برضه هتقدر ترعى شؤونهم. الله، طب وليه نسكن بره؟ ليه ازاي؟ علشان راحتكم. انت عارف ان مامتك واخواتك ما كانوش في الاول موافقين على خطوبة ناهد، وكانوا هقول ايه بس يا اخي، ما انت عارف. ما هو انا ما اقدرش اسيبهم. هو انت هتسيبهم؟ بس مش اصول تقعد بنت معاهم. والله انا شايف ان اريح لي اقعد معاهم. لكن احنا ما اتفقناش على كده. انا مش ممكن اوافق على ليه بس يا استاذ عبد العظيم؟ ما يصحش كده. لا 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 يا امين، ما يصحش منك انت تطلب مني حاجة ما اتفقناش عليها. احنا اتفقنا تسكن بره. لكن بقى ظروفي جت كده. ظروف ايه؟ انا مش ممكن اوافق، مش ممكن. لكن متهيألي ان شعورهم من ناحيتك مش ولا بد. صحيح هو بيحبك، لكن برضو الافضل انكم تسكنوا لوحدكم، مش كده؟ مظبوط يا بابا. انا رأيي كده. الاسرة الجديدة لازم تعيش في بيت جديد، اي بيت بعيد عن اهل الطرفين. يعني ما تكلمتوش في حاجة تانية؟ حاجة تانية ايه اللي هنتكلم فيها اذا كان بيطلب حاجة ما اتفقناش عليها، ثم حاجة مش في مصلحتك؟ خلاص يا بابا اللي تشوفه. برضه مش اللي اشوفه. المسألة من ناحيتي مش تحكم من غير سبب. عارفة يا بابا. على كل حال هسيبك تفكري وانت حرة. لا يا بابا، المسألة مش عايزة تفكير، انت عندك حق. قالوا ظروفه كده. ما انا قلت لك يا عم الحاج، الكلام في الموضوع ده يكون مع بابا مش معايا. انا يا ست غلبت مع ابوكي وفي الاخر قال لي اشوف رايك. رأيي زي رأي بابا تمام. يعني تزعلي خطيبك؟ بقى ده كلام؟ امال ازاي متفقين وبتحبوا بعض؟ ما هو كمان مش ممكن ازعل بابا، ما اقدرش، مش ممكن ازعله. ومين قالك ان باباكي هيزعل لو وافقتي؟ انا عارفة ضروري يزعل، حتى اذا كان مش هيبين، انما هيزعل ويبقى عنده حق كمان. يزعل ازاي؟ انا فاهمة بابا كويس، حولك عليا وهو متأكد انه مش ممكن اخالفه. ثم يا عم الحاج، انت مش شايف ان امين هو اللي غلطان؟ ما اتفقش ليه من الاول على اني هقعد مع اهله؟ يعني لو كان اتفق على كده ما كانش ده يضايقك؟ بتسأل السؤال ده ليه؟ اصل ابوك بيقول انه مش ممكن ترتاحي اذا قعدت هناك، وله رأي كده مش داخل مخي. قال ايه ما يصحش العروسة تقعد مع عريسها ببيت اهله. ما هو صحيح كده. صحيح ازاي؟ انا لما اتجوزت جبت مراتي في بيت ابويا وقعدت مع العيلة كلها، ولما هجوز ابني باذن الله هقعده هو وعروسته معانا. هو في احسن من جمع الشمل؟ جايز، بس ظروفي انا ما تسمحش. ظروف ايه بقى؟ بصراحة عيلة امين ما كانتش موافقة على خطوبتي، كانوا عاوزين يجوزوه قريبتهم. يا بنتي ما تحطيش في مخك الكلام ده، خليها على الله، والجواز اسمه ونصيب. انت يا عم الحاج بتلح في الحكاية دي ليه؟ عاوز اقولك ان امين بعت وصاية الدنيا، لكن الحكاية مش بسيطة. شفت بقى قد ايه بيعزك؟ يعني لو كان واحد غيره ولا ما انتش غالية عنده ما كانش سأل ولا بعت وصاية. انا كمان بعزه، وعشان كده كنت عاوزة اعيش معاه لوحدنا، بعيد عن العزول، عن اهله. يا سلام على الدنيا. لا ده انت يا عم الحاج جاي في صف امين خالص. اقول لك الحق، انا في صفكم انتوا الاتنين. بقى انا عرفت انه ناوي على نية مش كويسة. ايه يعني؟ هيفسخ الخطوبة زي بعضه كده؟ على كل حال انا عملت اللي عليا، لكن مفيش فايدة. ابوك بايع وانت بايعة. محدش عارف الحقيقة. كفاية يا عم الحاج، كفاية بقى، انا مش موافقة. النهارده قبل ما تيجي فسخت الخطوبة. ازاي تعمل كده؟ مش كنت تستنى اما اجي وتشوفني عملت ايه؟ ما انا عرفت انهم ما استجابوش ليك. كفاية بقى، انا كلمت ابوها كتير وبعت له وصايد كتير، وكفاية بقى لحد كده. لازم تكون عندي كرامة. والله يا امين انت ظلمت البنت بالعملة دي. ظلمتها؟ ايوه. اذا كانت هي رخرة بيعاني ومش عاوزة تيجي تقعد معايا في السكن اللي اخترته. هي والله مسكينة يا ابني، موقفها حرج. ده انا سبتها قلقانة وزعلانة ونازلة عياط. وبدل ما تعمل في روحها كده كانت توافق.
ابوها قال انه مستعد يوافق اذا وافقت. عبد العظيم قال كده عشان يخلص روحه بس. وبيني وبينك بقى هم عندهم حق. ازاي؟ لانك ما اتفقتش معاهم على انك هتسكنها مع العيلة، وكمان انت عارف موقف العيلة منها. لا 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 يا حاج، ده مش كلام ده. انا بقول لك الكلام ده بيني وبينك بس، انما هناك اديت عبد العظيم جامد وفهمت ناهد كمان انهم غلطانين. كتر خيرك يا حاج متولي. انا شايف انك لو تصبر شوية المسألة تتحل. ثم يا اخي فايه فايعة حلوة وقريبتنا وتهوده، هي دي اللي تنفعه، ومش ممكن تنطق وتقول ما اقعدش مع اهله. طيب يا اخوانا اللي تشوفوه، استأذن بقى. ما ديك قاعد معانا شوية يا حاج. ما هو بدري. كتر خيركم. طيب مع السلامة. خايفة من كلام الناس. كلام الناس ايه؟ هو مفيش واحدة اتفسخت خطوبتها غيرك؟ ده انت حقيقتك تحمدي ربنا اللي خلصتي، ولا كنت عايزة تشوفي الويل مع اهله؟ انا مش عارفة اقول ايه لما حد يسألني عن ودي السبب. حكاية، قولي لهم ما عجبنيش، ما اتفقناش، اي حاجة. ازاي اقول ما عجبنيش؟ امال قبلنا الشبكة ليه؟ قولي بابا ما وافقش عليه. لكن يا بابا الناس كلهم عارفين انه معاك في الشغل وانك كنت بتعزه. وايه يعني؟ قولي اللي حصل بصراحة، ما فيهاش حاجة ابدا. ان العروسة دي ما تنفعكش. انا عارف انت مصرة على سلوى. وهي سلوى في زيها؟ دي سلوى صاحبتي وكانت زميلتي في المدرسة وقريبتنا وعارفينها وعارفانا. وجميلة يا ماما، دي كانت أجمل بنت في المدرسة. بيضة زيك وتقطعها حلوة، وأهلها في إيدينا لأنهم أهلنا، ولا هيشرطوا ولا هيشرطوا. خلاص يا ماما. أنا رايحة دلوقتي حالا أخطبها لك. طبعا يا روحية جاية معايا. طبعا يا ماما، أنا فرحانة قوي. ربنا يا روحية يتمم فرحتنا. هي عاوز تقول حاجة يا أمين؟ لا يا ماما، اللي تشوفوه انتوا. أحسن حاجة نتفق على كتب الكتاب والفرح بسرعة. ما أنا ناوية على كده. طيب يا ماما، اعملي اللي تشوفيه. أدي احنا قايمين رايحين أهو، وألف مبروك يا أمين يا ابني. يلا. خصمني ولا ايه؟ لا ابدا يا استاذ عبد العظيم، هو خصمك ليه؟ امال مالك ساعة ما بتشوفني بتعمل نفسك مش شايفني؟ انا ابدا ابدا، بس ما باخدش بالي. شوف يا امين يا انت خطبت تاني؟ ايوه يا حاج، ماما راحت النهارده تخطب سلوى قريبتي. عن اذنكم شوية اجيب ملف على. اتفضل. والدتك من زمان حاطة عينها على سلوى. ما هي سلوى قريبتنا وهتيجي تقعد معانا. طيب يا سيدي على بركة الله. خلاص مش هناخد سلوى، البنات غيرها كتير، يعني من جمالها ولا؟ شيء غريب، انت مش طول عمرك تمدحي فيها وتقولي لي جميله وتقطيعها حلوه، ايه اللي جرى؟ ولا حلوة ولا فيها ريحة الحلاوة. حلوة ايه؟ تغور بدمها التقيل وشعرها اللي يا رب مش بعايب. ايه الكلام ده؟ لازم طلعوا فيها وطلبوا مهر غالي. عليه يعني هيطلعوا فيها؟ دول اقل ناس في العيلة. الله، امال حصل ايه؟ مش تفهموني؟ قال ايه؟ بيشرطوا علينا قبل ما ندخل في الموضوع. بيشرطوا على ايه؟ تقعد معاك في مسكن بعيد لوحدكم. واحنا نقعد مع اللي زي دي ولا نرضى بيها؟ كده عرفت ايه اللي غيركم واللي خلاكم جايين ضدهم بعد ما كنتم طالعين بيهم السبت؟ يا ابني ما تدقش العرايس كتير، هو انا هسكت؟ والله لجوزك ستها. النهارده بالليل يا ماما نروح نخطب صاحبتي اللي قلتلك عليها. لا كفايه كده بقى، انا اللي هخطب لنفسي مش انتوا. وماله يا ابني، واحنا موافقين. اديكي شفت يا ماما، قريبتنا اللي من دمنا رفضت تعيش معانا، يبقى ناهد وابوها عندهم حق. ايه رايك؟ والله يا ابني بعد اللي شفناه هقول ايه؟ ليها حق. يبقى انا هرجع لناهد كده على كيفك يا ابني، بس يا ماما كل بنت بتتجوز بيبقى املها انها تعيش مستقله، تحس انها ربة البيت وهي اللي مسؤوله عنه. لكن يا امين. لكن ايه يا ماما؟ روحيه اختي لو اتخطبت مش برضه هتطلبوا انها تعيش مع عريسها في بيت جديد مستقل كده ولا لا يا روحيه؟ معقول يا ابي؟ وده اريح للاسره الجديده وللعيلتين، على الاقل يفضلوا حبايب وما يحصلش خلاف. والله يا ابني اللي تشوفه. يبقى انا هرجع لناهد، هخطبها تاني واكتب الكتاب بسرعه ونعيش في بيت مستقل زي الاصول، وبرضه هبقى جنبكم ومش هنساكم. طيب يا ابني. الليله هروح لناهد واتكلم مع ابوها، وانتم تيجوا معايا المره دي، ايه رايكم؟ نيجي يا امين، وربنا يا ابني يوفقك ويسعدك.